100 mille دروك ما يدير والو، عندها تجيب لك واحدة بيتزا، بصح 100 mille عند Mix Mark تقلش روحك ولادك. اليوم انا عند Mix Mark تاع ولاية وهران، الاول جاي في centre-ville، عندها ديسكو مغرب. وعند Mix Mark اي حاجة طيح عليها عينك 100 mille. كلمة 100 mille غادي تسمعوها بزاف اليوم، وكان عنده بزاف صوالح، تسمى عندكم largement de choix باش تشرو كاسكيطه 100 mille، les t-shirts 100 mille، les polos 100 mille، البلايغ 100 mille، هادو 100 mille، تسمى بسومه قليله بزاف تقد تكسي روحك من الفوق لتحت. وهنا وريتكم à peu près les modèles اللي عندهم، وجماعه عندهم بزاف les modèles تاع les polos، تما خاص تروحوا تما وتشوفوا، غادي تصيبوا شي يعجبكم، خاطر كاين بزاف صوالح، même تاني les shorts، كاع les couleurs، كاع les modèles وكاع les tailles، اكدوا لي على كاع les tailles. و Mix Mark كاع حوانيتهم عندهم الفوق والتحت. تحت عندنا الجهة تاع الاطفال كيما هاد les jeans كاع 100 mille، هذا كي cute هكا تلبسه لولدك يكون مبخبخ نخيتك ونخيتك. وكيما قلت لكم كاين 100 mille وكاين تحت 100 mille، المهم فوق 100 mille ما كان. كيما هنايا كاين هادو زوج ب 150 mille، واحد ب 80. يا درا هذا كي نبغيكم وجبت لكم كلشي ب 100. و Mix Mark ثاني عندهم حانوتهم في قومبيطا في التهويده تاع l'hôtel برج وهران. وثاني كيما العادة كلشي ب 100 mille. سيت نوريكم شا كاين في الحانوت، كاين بزاف صوالح ثاني، و ça fait plaisir هكا يكون كاين حانوت عنده سومه ناقصه وين كاع الناس يقدروا يشرو. كيما قلت لكم انا سيت نوريكم كاع كاين à peu près، les shorts، سراويل تاع الجينز، بابيط، les t-shirts، وكاع كيما هكا. ماشي كيما مين تروحوا نتوما وتشوفوا بعينكم وتخيروا وتكسوا روحكم وتفرحوا، l'essentiel هو تفرحوا. كيما العادة في Mix Mark تاع قبيطه ثاني l'étage الفوقاني تاع الدراري، وفي ثاني قش تاع نساء، و même ثاني les jeans، سراويل تاع la toile، كلشي بشحال؟ 100. ودروك جماعة قولوا لي نتوما من اي ولاية راكم تتبعوا فينا، وتهلاو.